بنسمع كتير ان فلان عنده طول نظر وفلان عنده قصر نظر. هو يعني ايه الكلام ده وايه الفرق بينهم؟ في الحقيقه احنا نقدر نقسم عيوب او ضعف الابصار لثلاث انواع رئيسيه. اولا قصر النظر، وده معناه ان حجم العين اكبر من الحجم الطبيعي اللي المفروض بتكون عليه. طب ايه المشكله في كده؟ المشكله ان ده بيؤدي الى ان الصوره بتتكون قبل مركز الابصار، وبالتالي لما بتقع على مركز الابصار بتبقى مزغلله، فالمريض بيحتاج ان هو يقرب اكتر عشان يشوف كويس، او ان هو يلبس نظاره ذات عدسه مقعره. طيب النوع الثاني عندنا اللي هو طول النظر، وده عكس قصر النظر، معناه ان حجم العين اصغر من الحجم الطبيعي اللي المفروض بتكون عليه، وده بيؤدي الى ان الصوره بتتكون ورا مركز الابصار، وعشان كده المريض ده بيبقى عنده مشكله ان هو لو قرب مش قادر يشوف كويس، ولو بعد برده مش قادر يشوف كويس، ويبقى الحل الوحيد ليه ان هو يلبس نظاره او يعمل عمليه. ثالث نوع واللي هو كتير بنتسال عليه هو الاستجماتيزم، وطبعا الاسم بيخض شويه، بس هو فعليا نوع من انواع ضعف الابصار العادي، ان الصوره بدل ما بتتكون في صوره نقطه او فوكس معينه على مركز الابصار بتتكون في صوره خط، فالمريض بيبقى عنده كل حاجه مزغلله، يعني هو شايف بس شايف كل حاجه مش مرتاح فيها، وده بيبان اكتر في الخطوط المتوازيه، زي مثلا خطوط المرور في الشارع، زي لو المريض مثلا بيقرا او الارقام بتدخل في بعضها. وايا كان نوع ضعف الابصار ففي الغالب نقدر نعالجه باستخدام النظاره او بتقنيات تصحيح الابصار المختلفه.